هو فلوس. هسه انت شنو يعني تطلب مني يم فلوس وانت تعرفني حديقة، انا ما عندي، ما عندي. مو ذاك تتفل علي؟ سهلة سهلة، نلتقي. ولد. مي. شنو؟ مي. مي؟ الدنيا حارة، وين اكو كهرباء؟ مي. شنو ابو؟ مي. شنو ابو؟ مقياس. يعني هاي مال مي؟ اقيس المي. ما تفتي. اي سالم عليك، اقدر شنو؟ شنو هالحنفيه؟ حتى تعرفني ابو المي. حتى اعرفك ابو شنو؟ مي. بس انت ناقصتها. اي. ماشي. هذا البيت يراد تفليش. شلون؟ يراد تفليش. تيهم واحدة. ها. شوف شغلك. هذا يراد تفليش. شوف شغلك حبيبي، معي. شوف شغلك. هاي رادة تفليش؟ لا لا بو. شوف شغلك لو هسه ازورق عينك هنا. ماشي. طيب. لا بربك. وربي. اشتغل حبيبي. بلى. معود. لحظة لحظة. شو؟ بي مياه. شنو؟ بي مياه. مياه؟ اي. خاب بتكمل لو الزمك. انا إيه. وين شايفك؟ ما شايف. وين شايفك؟ ما شايف. اشتغل. طفي. شنو؟ طفي ما ضاء. حبيبي ما طفي. لا طفي مشتغل. ما طفي. مشتغل طفي، اتعلم بشغل، انا السمعة مشتغل. ما طفى حبيبي. هاي يفتر مشتغل. بس طفي لي اياه. يا طفي؟ اي. طفي؟ لحظة. طفي. طفي طفي. ما طفي ما طفي. شغله شغله. انت تسلم؟ لا لا. اطفي مو؟ خلاص. صار لي شيء؟ لا. تحسن لك؟ قلت لك مطفي؟ تقول لي اعرف الكهرباء؟ لا. انا عرفت الكهرباء على مود النتل، انه جيت على ايام النتل. كهربائي كنت. عرفت الكهرباء على مود ما النتل. اي ليش؟ قول وين شايفه؟ تتذكر طبيت غديتك وانطيتك 900,000؟ اي. اي تتذكر؟ اي. لما قلت لي اشتغل ويا ابوي؟ اللي دور على شغل. عارف. اي. عندي شغل عليك. لا. لا ليش؟ شغل. لا هالمرة مو الصبح، لا مو الصبح. راح اعطيك 900 مال ذيك المرة. 900. اي. واعطيك 900 مال هسه. اي. هسه هاي 1,800,000. لا انت طلع. إيه. بالرياضة. قوي بالرياضيات. وراح راح اعين ابوك. والله. يلا. احسن من ماكو.